السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة ومشروع جديد ومشروع كبير برأس مال صغير. ولو انت عايز تعمل مشروع كبير ورأس مالك صغير، يبقى فكرة مشروع النهاردة علشانك انت. أهلا بيكم يا شباب. مشروع النهاردة ماكينة صغيرة متر في 2 متر بمثابة مصنع كامل، وكمان المنتج متداول في السوق بشكل يومي. مشروع النهاردة يا شباب ماكينة صناعة المكرونة، ولا غنى عن المكرونة في كل الدول. وأحب أقولك لو حابب تتابعني اشترك في القناة، فعل الجرس على الكل. طبعا سيبلي تعليق لو حابب تستفسر عن اي مشروع او عندك فكرة مشروع وحابب ان احنا نتكلم عنها. سيبلي فكرة المشروع في كومنت علشان نعمل لها دراسة. ولو عجبك الفيديو من فضلك اضغط لايك. اهلا بيكم في مشروع النهاردة للشباب وللسيدات مهم جدا، بماكينة واحدة، يعني ماكينة بخط انتاج كامل. سعرها رخيص جدا يا شباب ومكسبها كبير جدا بإذن الله، خصوصا ان المنتج اللي انت هتصنعه النهاردة منتج منتشر في السوق وكل الناس بتستخدمه، ولا غنى في اي بيت عن منتج غذائي. هي ماكينة تصنيع المكرونة. طبعا يا شباب كلنا عارفين ان المكرونة كل الفئات بتستعملها وبتستخدمها بكثرة جدا. وطبعا هي ليها اشكال كتير جدا وهنتكلم عنها. هنتكلم عن كل شيء يخص المشروع وعن الماكينات والادوات اللي حضرتك هتحتاجها للمشروع. هنتكلم عن فكرة التغليف والتعبئة للمكرونة. أول حاجة خلينا نتكلم عن فكرة المشروع اللي هنعملها ازاي. أول حاجة حضرتك هتجيب الماكينة بإذن الله، وهتجيب المواد الخام اللي هنتكلم عنها، وهتبدأ تخلط المواد الخام وبتحطها في الماكينة، وبتبدأ الماكينة تنتج لك المكرونة. طبعا يا جماعة المواد الخام اللي حضرتك بتخلطها ليها مقاييس معينة وليها أوزان معينة، وكل ده هتعرفه بالخبرة. وطبعا ده كله حضرتك بتعرفه عند شرائك للماكينة. وبتاخد المكرونة وبتجففها وبتعمل لها عملية تعبئة وتغليف. وده كده يعتبر باختصار المشروع. نيجي نتكلم بقى عن المشروع وعن الدراسة اللي احنا عملناها له. طيب علشان تعمل المشروع ده هتحتاج مساحة قد ايه؟ المكان اللي هتحتاجوه يا شباب هي بتبدأ من 30 متر. طبعا مساحة صغيرة جدا، مش أقل من كده. بس ممكن حضرتك تجيب مكان أكبر من كده. وكل ما كانت المساحة أكبر كل ما كانت أفضل علشان تعرف تاخد حريتك في المشروع. طبعا لو انت حابب تخزن، ولو انت حابب انك انت في فائض عندك وعايز تشيله في مكان، ولو انت عندك مكان للتخزين عايز تخزن فيه. طبعا كل ما كانت المساحة أوسع كل ما كان ده أفضل للمشروع. أول حاجة هنتكلم عنها في المشروع ده يا جماعة هي الأدوات. والأدوات هي عبارة عن الماكينة اللي انت هتشتغل بيها. طبعا الماكينة دي حجمها قد ايه؟ الماكينة دي يا شباب حجمها صغير جدا، حوالي 2 متر، حوالي متر في 2 متر. طب الماكينة دي ممكن تنتج قد ايه؟ الماكينة دي ممكن تنتج من 20 ل40 كيلو في الساعة. ما شاء الله، فكرة جميلة جدا ومشروع هايل جدا، خط انتاج يعني فعلا كأنك في مصنع. طبعا هي ليها اشكال كتيرة جدا مختلفة واسطمبات كتيرة جدا، حوالي 20 اسطمبة. طيب تقدر تجيب الماكينة منين؟ الماكينة دي يا شباب ممكن حضرتك تقدر تجيبها من موقع علي بابا. طبعا هسيب لك رابط الموقع في صندوق الوصف علشان تقدر تتواصل مع الموقع. طيب سعر الماكينة كام؟ 500 دولار. طبعا 500 دولار يعني مبلغ برضو يعتبر مش كبير قوي بالنسبة للماكينة هتصنع لك الانتاج ده. بعد كده هتحتاج ايه للمشروع؟ هنحتاج اقفاص بلاستيك صغيرة. طبعا هنحتاج الاقفاص بلاستيك ديت علشان الانتاج اللي هيطلع من الماكينة هتحطه في الاقفاص وتعمل له عملية تجفيف. طب بعد كده بعد عملية التجفيف هنعمل عملية تعبئة. مشروع سهل وبسيط جدا للغاية. طبعا حضرتك جبت الماكينة وعملت عملية تجفيف، وهنتكلم بقى عن المواد الخام. اول حاجة بالنسبة للمواد الخام هي هتجيب دقيق سميد او الدقيق العادي. وتالت حاجة الالوان والاضافات اللي انت هتحطها علشان تعمل المكرونة.
طبعا دي الخامات اللي هتصنع بيها المكرونة. الخامات ديت حضرتك بتحطها في الماكينة وبيطلع لك المكرونة. طبعا بتتعامل مع تاجر جملة علشان تجيب منه الخامات دي، او عطار وبتجيب منه الكمية اللي انت بتحتاجها، او حسب ما العميل ما بيطلب منك، او حسب ما الشغل عندك بتشوفه هيمشي ازاي. طيب هنتكلم عن التعبئة. وهتحتاج الماكينة التعبئة هي موجود، وطبعا حضرتك هتحتاج ماكينة للتعبئة غير الماكينة اللي بتصنع المكرونة، وهي موجودة في السوق، سهل جدا انك انت تلاقيها بسهولة جدا. هتحتاج ماكينة نص اوتوماتيك وهي سعرها حوالي 35,000 جنيه. طبعا حضرتك في طريقتين للتعبئة. تقدر تعبي في شكاير، ودي اول طريقة بوزن الشكارة 25 كيلو، بوزن 25 كيلو. وفي اكياس، والطريقة التانية هي اكياس ب900 جرام، وبتتباع على انها كيلو. طبعا احنا كلنا عارفين النقطة دي. اذا التعبئة في منها اكياس ومنها شكاير. شوف انت ايه اللي هيناسبك في التوزيع. يعني انت لو ارتحت في التوزيع مع تجار الجملة ومع محلات العطارة، يبقى الشكاير هتكون افضل لك واريح. ولو انت اتعاملت اكتر مع المحلات والهايبر ماركت والسوبر ماركت، هتبقى الاكياس بالنسبة لك افضل. طبعا حضرتك تقدر توزع الاكياس في محلات وفي السوبر ماركت، وكمان محلات العطارة تقدر توزع فيها. وهتعمل شكاير توزيع على تجار الجملة والعطارة، ويعتبر انت عندك مصنع كامل بماكينة واحدة ما شاء الله. وطبعا ده يا شباب حسب شطارتك انت. هتحتاج في المشروع دوت لتروسيكل او عربية ربع نقل علشان التوزيع. هتحتاج لكراتين وعليها الطابع بتاعك الخاص بيك. ده بالنسبة للتعبئة والتغليف، ويعتبر احنا اتكلمنا عن معظم الحاجات اللي انت هتحتاجها للمشروع ده. طيب يا شباب، هتحتاج كم عامل للمشروع؟ العمال المطلوبة للمشروع ده هم من أربعة ل5 عمال. هم هيعملوا ايه ال5 عمال ولا ال4 عمال؟ أول حاجة، عامل بيحضر الكمية اللي انت هتصنعها، وعامل تاني واقف على الماكينة، وعامل للتعبئة. طب هتحتاج عامل وفي عامل تاني هتحتاجه علشان يشيل الأقفاص اللي بينزل منها المكرونة. كمان حضرتك هتحتاج مراوح للتجفيف، مهم جدا المراوح. وكمان ما شاء الله تقدر تعمل المشروع ده في المنزل، لان هي بتستعمل بكهربة 220 فولت كهربة المنزل. كمان هتحتاج للمية مكان فيه مصدر مية، علشان المشروع دوت لازم هتحتاج مع المكرونة مية. طيب التسويق، بالنسبة للتسويق لو حضرتك هتبيع في أكياس، شوف انت السوبر ماركت والهايبر ماركت وانت وشطارتك. طبعا حضرتك ما تنساش التراخيص المطلوبة للمشروع علشان ما تعرضش نفسك لأي مساءلة قانونية. طبعا عايزة اقول لحضرتك نصيحة: قبل ما تبدأ اي مشروع لازم تسأل وتبحث وتستفسر كويس جدا. مهمتنا هنا في القناة ان احنا نقولك فكرة المشروع، وانت عليك انك انت تفكر بس. طبعا حضرتك تدخل على المواقع وتسأل التاجر، وتسأل ناس خبرة قبلك في المشروع. طبعا حضرتك لانك هتدفع فلوس ومش عايز خسارة. وبإذن الله توكل على الله، وبإذن الله ربنا هيكون معاك. أتمنى لكم التوفيق جميعا. كنت معاكم عزة عز من قناة بسطة حياتك، وإلى اللقاء في مشروع جديد.